أيها الحفل الكريم، القرآن الكريم خير مستفتح لحفلنا المبارك هذا. يتلو علينا بعض آياته في فرع القراءات المتسابق يحيى بن علي ملم حسن من جمهورية موريشيوس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. من عام إلى عام تمضي المنجزات أبعد من حدودها، تتسع وتتضاعف وتتنامى أطرها وتتراحب، حتى غدا المنجز في 8 أعوام منارة مشهودة لا يقاس بما مضى منه بل بما تركه من أثر وما صنعه من حضور وما تهيأ له من مستقبل. فيما يلي نبقى مع هذا العرض الذي يوجز 8 أعوام من الإنجاز. إن مسابقة الملك عبد العزيز لحفظ القرآن وتجويده وتلاوته في المدينة المنورة وفي مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم تشرف هذه المسابقة بأنها حملت اسم المجدد وباني هذه الدولة السعودية الملك عبد العزيز طيب الله ثراه، وأيضا تشرف هذه المسابقة بأنها تحت رعاية خادم الحرمين الشريفين الملك الصالح والإمام العادل سلمان بن عبد العزيز أطال الله في عمره. قبل 8 أعوام بدأت مرحلة جديدة حملت رؤية مختلفة. منذ اليوم الأول كان الهدف واضحا، أن تبلغ مسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم وتلاوته وتفسيره المكانة التي تليق بتاريخها ورسالتها واسمها. والتطوير شاهد على مرحلة قادها الطموح والإيمان بعظمة الرسالة، وحين تبنى الرؤية على خدمة كتاب الله يصبح الإنجاز أثرا، ويبقى الأثر شاهدا على المسيرة برؤية تؤمن أن خدمة كتاب الله لا تقبل إلا أعلى درجات العناية والتميز. إن هذه المسابقة المباركة شاهد كريم على عناية المملكة العربية السعودية بكتاب الله تعالى حفظا وتعليما ونشرا وتكريما لأهله منذ عهد المؤسس الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود طيب الله ثراه إلى هذا العهد الزاهر عهد خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وسمو سيدي ولي العهد
رئيس مجلس الوزراء صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظهم الله وأيدهم. ففي عام 1441 للهجرة تم تطوير منظومة التحكيم، حيث تحولت المسابقات القرآنية في الوزارة من منظومة التحكيم التقليدية المعتمدة على النماذج الورقية إلى نظام رقمي إلكتروني متكامل يحقق أعلى معايير الدقة والشفافية والعدالة في تقييم المتسابقين. وفي عام 1442 لأول مرة في تاريخ المسابقة استحداث فرع لحفظ القرآن الكريم كاملا بالقراءات السبع المتواترة. وفي عام 1444 ارتفع عدد الفائزين في المسابقة من 12 فائزا بجوائز مجموعها 1,145,000 ريال، ليصل عدد الفائزين والفائزات في هذه الدورة إلى 50 فائزا وفائزة بجوائز مجموعها 10,260,000 ريال. وفي عام 1447 أشاد مجلس الوزراء بنجاح مسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم وتلاوته وتفسيره في دورتها 45، مؤكدا أن هذا النجاح يعكس ريادة المملكة العربية السعودية المستمرة في خدمة الإسلام والعناية بكتاب الله وحفظته. واليوم شهدت المسابقة نموا في عدد المشاركين، حيث ارتفع من 114 متسابقا قبل 8 أعوام ليصل إلى 334 متسابقا ومتسابقة في هذه الدورة. وكذلك ارتفع عدد الدول المشاركة من 73 دولة ليصل إلى 133 دولة حول العالم. كما صدرت موافقة المقام الكريم أيده الله على إضافة قسم للإناث في المسابقة ابتداء من هذه الدورة، بناء على ما رفعه معالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد الشيخ الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ. تأتي هذه الدورة في صورة متجددة ومرحلة تاريخية متميزة، إذ تشهد ولأول مرة في تاريخ المسابقة إضافة قسم خاص للإناث لتشارك حافظات كتاب الله من مختلف دول العالم في هذا المحفل القرآني الدولي، في خطوة مباركة تعكس شمول عناية المملكة بحفظة كتاب الله من البنين والبنات. 8 أعوام لم تكن مجرد فترة زمنية، بل كانت رحلة تطوير واستشراف المستقبل برؤية واضحة وحرص دائم وإيمان بأن خدمة كتاب الله شرف ومسؤولية. صاحب السمو، أيها الحفل الكريم، تضطلع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد ولله الحمد والمنة عبر تمكين القيادة لها ثم بعزيمة وزيرها ومتابعته الدائمة وبالجهود المخلصة لمنسوبيها بتنظيم المسابقة والإشراف على مراحلها وفق أعلى المعايير التي تليق بمكانة القرآن الكريم وشرف خدمته. وقد أكسبتها سنوات المسابقة دربة ومراسا كفل لها تحقيق النجاح وبراعة المخرجات، كما عززت الوزارة عبر المسابقة حضور المملكة في خدمة القرآن الكريم ونشر قيمه وهداياته في العالمين. الكلمة الآن لمعالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد والمشرف العام على هذه المسابقة الشيخ الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صاحب السمو الملكي أميرنا الحبيب الغالي سعود بن مشعل بن عبد العزيز آل سعود، نائب أمير منطقة الرياض، نائب أمير منطقة مكة المكرمة، طبعا أنت حاضر دائما معذرة لو قلت الرياض،
الذي يشرف هذا الحفل بحضوره نيابة عن مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك العادل والإمام الصالح سلمان بن عبد العزيز أيده الله، وهو الرجل الأول في تاريخ المملكة الذي حرص وأولى القرآن الكريم وحفظته عناية خاصة منذ أن كانت في كتاتيب معدودة على الأصابع منذ زمن ليس بالقريب، فجزاه الله خير الجزاء، ويعتبر هو المؤسس الأول لمدارس تحفيظ القرآن الكريم، ولا شك أن ذلك بدعم القيادة في حينه، وهو جزاه الله خير الجزاء يعني صاحب عناية وجاد وجد واجتهاد في تقدير حفظة القرآن الكريم ودعم مؤسسات تحفيظ القرآن الكريم ومتابعة وتشجيع الحفاظ، فجزاه الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. وبمتابعة من سيدي أميرنا المحبوب الغالي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز، الرجل العظيم الذي حقق أهداف عظيمة في فترة وجيزة ما كنا نتوقع في يوم من الأيام أن نصل إليها، ولا شك أن هذا بهمة وقوة العزم الصادق والعمل الجاد الذي اطلع به من قبل مولاي خادم الحرمين الشريفين، فجزاهم الله عنا وعنكم وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. أصحاب الفضيلة، لجنة التحكيم، أبنائي المتسابقين، الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من البيت الحرام وهذه الأرض الطاهرة وفي رحاب البلد الأمين نحتفي هذه الليلة المباركة بختام مسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم وتلاوته وتفسيره في دورتها 46 في محفل قرآني كريم. نشرف جميعا في هذه الليلة المباركة أن نكون مشاركين فيه، فلله الحمد والفضل والمنة. صاحب السمو الملكي، إن تشريفكم هذا الحفل الكريم امتدادا للعناية الكريمة التي يوليها مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك الصالح سلمان بن عبد العزيز أيده الله، وسمو سيدي ولي العهد الأمين رئيس مجلس الوزراء الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظهم الله جميعا، لكتاب الله تعالى ولحفظته ولحملته. أيها الحفل الكريم، قال الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال الرسول صلى الله وهذه البلاد المباركة ولله الحمد منذ تأسيسها على يدي الملك المؤسس عبد العزيز بن عبد الرحمن الفيصل رحمه الله وطيب ثراه إلى هذا العهد الزاهر الذي نتقلب فيه ولله الحمد رخاء وأمنا واستقرارا في ظروف استثنائية لا يكاد أن يخلو منها بلد في العالم، ونحن ولله الحمد ننعم في هذا البلاد الطيبة الطاهرة بالأمن والاستقرار والرخاء والاطمئنان والالتفاف حول ولاة أمرنا وقيادتنا. هم يحبوننا ونحن نحبهم، يد واحدة لبناء مستقبل زاهر ومحافظة على ما نحن فيه من أمن واستقرار ورخاء، فلله الحمد والفضل أولا وآخرا. وإن هذه المسابقة المباركة بما تحمله من اسم رجل عظيم من رجال التاريخ المؤثرين، وهو الملك عبد العزيز المؤسس لهذه البلاد،
لا شك أن ذلك شاهد راسخ وقوي على رسالة المملكة العربية السعودية واطلاعها بهذه المسؤولية العظيمة تجاه القرآن وتجاه المسلمين في جميع أقطار العالم. أيها الحضور الكرام، صاحب السمو، أصحاب المعالي، أصحاب الفضيلة، إخواني وأخواتي، لقد جاءت هذه الدورة بحمد الله دورة متميزة في أثرها، واسعة في مشاركتها، متقدمة في تنظيمها، إذ بلغ عدد المشاركين والمشاركات فيها 334 متسابقاً ومتسابقة، منهم 202 من المتسابقين و132 متسابقة، ويمثلون 133 دولة في العالم، وهذا فضل من الله سبحانه وتعالى، ثم بفضل التوجيهات السديدة والعناية العظيمة من لدن مولاي خادم الحرمين وسمو سيدي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظهم الله. كما شهدت هذه الدورة نقلة تاريخية بإضافة قسم خاص بالمتسابقات لأول مرة في تاريخ هذه المسابقة العريقة، في دلالة على شمول العناية بحفظة كتاب الله من البنين والبنات، واتساع أثر هذه المسابقة بفضل الله، وتجدد مسيرتها بما يليق بمكانتها الدولية. وقد عملت وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد خلال الأعوام 8 الماضية على تطوير هذه المسابقة والارتقاء بها، حتى ارتفع عدد الفائزين من 12 فائزاً إلى 50 فائزاً وفائزة، فلله الحمد والفضل. وارتفعت قيمة الجوائز من 1,145,000 ريال فقط إلى 10,200,000 ريال، تشجيعاً لحفظة القرآن الكريم وتعزيزاً لمكانة هذه المسابقة بين المحافل القرآنية في العالم. أبناء المتسابقين والمتسابقات، هنيئاً للفائزين منكم بهذا التكريم، وهنيئاً لجميع المشاركين بشرف هذه المنافسة في حفظ كتاب الله وتجويده وتلاوته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعاً لأصحابه. وتعاهدوه تلاوة وحفظاً وتدبراً وعملاً، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: تعاهدوا هذا القرآن فهو الذي نفس محمد بيده لهو أشد تفلتاً من الإبل في عقلها. أصحاب الفضيلة، أعضاء لجنة التحكيم، وكل من عمل على تهيئة هذه الأجواء المباركة، نقول لكم: شكر الله لكم ما بذلتموه من جهد مبارك، وما قمتم به من عمل متميز في تحكيم هذه المسابقة العالمية وفق معايير واضحة ومنهجية محكمة. وفي الختام أرفع أسمى آيات الشكر والعرفان لمولاي خادم الحرمين الشريفين الملك الصالح والإمام العادل سلمان بن عبد العزيز، ولسمو
سيدي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز على ما قدموه من دعم ومؤازرة وتشجيع لإقامة مثل هذه المسابقة، وأيضا إقامتها في كثير من دول العالم ولله الحمد، بدعم منهم وتشجيع ومؤازرة. أشكرهما على رعايتهما الكريمة وعنايتهما المتواصلة بكتاب الله تعالى وخدمة الإسلام والمسلمين، فجزاهما الله عنا وعنكم وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. كما أتقدم بالشكر والتقدير لصاحب السمو الملكي الأمير الكريم سعود بن مشعل بن عبد العزيز آل سعود، الذي يتابع وييسر ويسأل دائما عن هذه المسابقة، ويوجه أيضا مما ولله الحمد رأيتم ما وصلنا إليه من انتظام ومن مؤازرة من أجل أن تظهر بالصورة اللائقة بها وبما فيها من عمل صالح كريم تقوم بهذه البلاد الطيبة بتوجيه من قيادتها الرشيدة. أشكره مرة أخرى على تشريف هذا الحفل وحرصه على حضور هذا الحفل دائما، وما ذلك إلا تشجيعا لحفظة كتاب الله ورغبة صادقة منه على أن يكون دائما على اطلاع ومتابعة لهذا العمل العظيم الذي ترون نتاجه هذا اليوم المبارك. ولا شك أن مشاركته لأهل القرآن وحفظته في هذه الفرحة العظيمة وتشجيعه أبنائه المتسابقين لها المكان السامي الذي أسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يحرمه الأجر وأن يسدده ويوفقه لما يحبه الله ويرضاه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ لنا مولاي خادم الحرمين الشريفين وسمو سيدي ولي العهد الأمين، وأن يديم على بلادنا بلاد الإسلام والمسلمين أمنها واستقرارها ورخاءها وبقاءها، وعزها واستقرارها، وأن يتغمد المؤسس العظيم الذي أسدى إلينا معروفاً نتفيأ ظلاله في هذه البلاد الطيبة أمناً وعدلاً واستقراراً ورخاء وكرامة، ألا وهو الملك العظيم المؤسس الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن الفيصل آل سعود، تغمده الله بواسع رحمته. أشكر جميع من ساهم وسهل إقامة هذا الحفل البهيج، ومنهم أصحاب الفضيلة أصحاب السعادة رئاسة الحرمين الشريفين متمثلة في معالي الشيخ عبد الرحمن السديس حفظه الله. كما أشكر رجال الأمن البواسل الذين يمثلون أبناء هذا الوطن ويرفعون هامته أمناً واستقراراً ورخاء، فجزاهم الله عنا وعنكم وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء، وأسعدهم في الدارين كما أسعدوا أبناء هذا الوطن بأمنه واستقراره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتنوع أوجه الأداء وتتعدد الدول المشاركة، ويبدع المتسابقون في القراءات في مشهد
يكشف عن رحابة فضاء المسابقة وثراء مساراتها وما بلغته من سعة في الآفاق وعمق في التنافس. فيما يلي نبقى مع هذه الفقرة عبر نماذج مختلفة في الصوت والقراءة من الدول المشاركة. من أرجاء العالم إلى رحاب مكة، في كل دورة تتسع دائرة المشاركة وتمتد رسالة المسابقة إلى آفاق جديدة حول العالم. وفي دورتها 46 تسجل المسابقة حضوراً دولياً أوسع بمشاركة 133 دولة من دول العالم، بعد أن كان عدد الدول المشاركة في الدورة السابقة 128 دولة في مسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم وتلاوته وتفسيره. ووسط هذا الحضور المتجدد نتعرف على 5 دول تسجل مشاركتها للمرة الأولى في هذه الدورة. جمهورية باربادوس هي دولة جزرية من جزر الأنتيل الصغرى، تقع في المنطقة الغربية من شمال المحيط الأطلسي. تبلغ مساحة الجزيرة 431 كيلومتر مربع وتمتد بطول 34 كيلومترا. يقدر تعداد سكانها بنحو 284 ألف نسمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. جامايكا هي دولة جزرية في البحر الكاريبي، يعني اسمها الأصلي أرض الخشب والماء، وعاصمتها كينغستون. تظل ضمن دول الكومنولث وتعد ثالث أكبر بلد ناطق بالإنجليزية في أمريكا الشمالية. يبلغ عدد سكان الجزيرة 2.8 مليون نسمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. سيراليون هي دولة تقع على الساحل الجنوبي الغربي لغرب إفريقيا، وعاصمتها فري تاون. تعرف بكونها منتجاً رئيسياً للألماس والذهب. يبلغ عدد سكانها نحو 7 ملايين نسمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. جمهورية جزر فيجي هي دولة جزرية تقع في جنوب المحيط الهادئ، وتتكون من أرخبيل يضم أكثر من 332 جزيرة، ويبلغ عدد سكان جزيرتيها الرئيسيتين تقريباً 850 ألف نسمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. ريونيون هي جزيرة في المحيط الهندي، تعد مقاطعة فرنسية ما وراء البحار، يغلب على سكانها الأصول المختلطة، وتعتبر اللغة الفرنسية لغتها الرسمية الوحيدة. يبلغ عدد سكانها 896 ألف نسمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. صاحب السمو، أيها الحفل الكريم، فيما يلي نستعيد معا مشاهد من هذه الدورة المباركة منذ بدأت، مرورا بمراحلها وما شهدته من منافسات في رحاب كتاب الله، حتى بلغت هذه الليلة ذروة تمامها، مسيرة أضاءها القرآن وأثمرتها العناية، وختمت هذه الليلة بالفرحة والإنجاز. نبقى مع هذا العرض المرئي. ليست كل الصفحات تطوى حين تنتهي، فهناك صفحات تبقى. في مسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم وتلاوته وتفسيره، نصل إلى الصفحة 46، صفحة لا يميزها رقمها بل ما كتب فيها. وبكل فخر تحمل هذه المسابقة اسم الملك المؤسس عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود طيب الله ثراه، الذي أسس هذه البلاد على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فإذا كنا نريد اجتماع كلمتنا وتوحيد شؤوننا وحفظ جامعتنا، فليس لنا جامعة نجتمع عليها إلا جامعة الكتاب والسنة. سارت المملكة العربية السعودية على نهج جعل خدمة القرآن الكريم شرفاً، والعناية بأهله رسالة لا تنقطع، وتعاقب ملوك هذه البلاد على حمل هذه الرسالة. واليوم وفي عهد خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله، تتواصل هذه الرسالة وتكتب للمسابقة صفحة جديدة. إن تشجيع الشباب والناشئة على حفظ كتاب الله الكريم من أعظم أنواع العناية بكتاب الله الكريم وخدمته من أجل إعداد جيل صالح محصنا بالإيمان وأخلاق القرآن. وحين يبقى القرآن أصلا لا يتغير، تبنى عليه الرؤى وتستمد منه المبادئ، ويظل المرجع كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ألتزم بدستور المملكة العربية السعودية اللي هو القرآن والسنة ونظامها الأساسي للحكم، وتطبيقه على أكمل وجه بمفهوم واسع يشمل الجميع. وفي الصفحة 46 تتسع الحكاية أكثر من أي وقت مضى. 133 دولة يمثلها
202 من المتسابقين و132 متسابقة جاءوا من قارات العالم واجتمعوا في أطهر بقاع الأرض. شرفتونا يا حبايب، أهلا وسهلا. من هنا تبدأ رحلة مباركة، رحلة اجتمعهم من أهل القرآن من شتى بقاع الأرض، ويجمعهم الشوق المكة المكرمة، يجمعهم حب كتاب الله. Ninafurahi kwa kushiriki kwangu katika mashindano haya ya mfalme wa Saudia Mulku Abdul Aziz. Aus 133 Ländern mit unterschiedlichen Sprachen verständigen wir hier uns mit der arabischen Sprache, der Sprache des Korans. Alhamdulillah, saya telah menghafal Al-Quran 30 juz pada usia 12 tahun. 我很高兴来这里参加个人竞比赛。 আমি তাদের ভাষা বুঝি না আর তারাও আমাদের ভাষা বুঝে না, কিন্তু কুরআনুল কারীম আমাদেরকে একত্রিত kореche. Gaskiya musabaqat Malik Abdul Aziz musabaqa ce mai kyau wacce take tana da abubuwa da masu kyau. Allah ya samu dace. Men senin tilingde düşünmeyim. Sen de men tilim düşünmeysin. Biroq ikimiz Kur'an'da birge düşünüyoruz. Esa competencia va a estar en mi memoria toda mi vida. لغات مختلفة، لكن حين يتلى القرآن تجتمع الأصوات على كلام الله. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. اقرأ برواية خلاد عن حمزة بالسكت على وشيء من قول الله عز وجل: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. أكمل البيت التالي وثلاثة أبيات بعده، وفي 5 وهي الأوائل ثاؤها. في 5 وهي الأوائل ثاؤها، وفي الصاد ثم السين ذال تدخلا، وفي اللام راء وهي فر وأظهرا إذا انفتح بعد المسكن منزلا، سوى قال ثم النون تدغم فيهما على إسر تحريك سوى نحن مسجلا، وتسكن عنه الميم من قبل بائها على إسر تحريك فتخفى تنزلا. ولأن لكل صفحة ما يميزها، فإن الصفحة 46 تحمل سطرا يكتب للمرة الأولى في تاريخ المسابقة. مشاركة حافظات كتاب الله في منافسات المسابقة الدولية للمرة الأولى في تاريخها، لتكون هذه الدورة محطة فارقة واتساعا جديدا لرسالتها واحتفاء بأهل القرآن بنين وبنات. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. Honoré de faire partie de ceux qui seront les candidats de cette première competition pour les femmes. Para mim, a minha presença aqui já é uma grande vitória. وعلى امتداد 46 دورة، لم تكن المسابقة تكبر في أعداد المشاركين فحسب، بل تطورت أدواتها واتسعت المشاركة، وتقدمت منظومة التحكيم، ودخلت التقنية في تفاصيل المنافسة، واتسعت ميادين تكريم أهل القرآن. ولم يكن هذا الاتساع ولا هذا التطور
إلا امتدادا لعناية راسخة بكتاب الله وأهله ورعاية كريمة تحظى بها المسابقة في عهد خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله، واهتمام صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله، وبإشراف ومتابعة من معالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد الشيخ الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ المشرف العام على المسابقة. ومع هذه العناية بلغت المسابقة في دورتها 46 أوسع مشاركة دولية في تاريخها، وارتفعت قيمة الجوائز إلى 10,260,000 ريال. أقدم تقديري وشكري لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز والسمو ولي العهد الأمير محمد بن سلمان حفظهما الله ورعاهما على جهودهما المباركة في رعاية الحرمين الشريفين وخدمة المسلمين. وأود أن أشكر وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد في المملكة العربية السعودية ممثلة بمعالي الوزير الدكتور عبد اللطيف آل الشيخ حفظه الله ورعاه. ثم تأتي اللحظة التي ينتظرها الجميع، أسماء تكرم وجوائز تمنح. الصفحة 46 ليست رقما في تاريخ المسابقة، بل صفحة جديدة من رسالة المملكة إلى العالم. في حضرة القرآن لا يكون التكريم منتهيا بنهاية هذا الحفل، بل هو شهادة على طريق عظيم سلكه أهل القرآن وأخلصوا فيه النية وأحسنوا فيه الأداء. وفي هذه المسابقة اجتمعت أمانة العلم مع شرف الرسالة، فكان وراء كل صوت متقن عين خبيرة أنصفت وقلب راقب وعلم احتكم إلى ميزان الدقة والعدل. أولئك أعضاء لجنة التحكيم الذين حملوا الأمانة وأدوا الرسالة بما يليق بكتاب الله ومكانته. ثم يأتي أهل القرآن المتسابقون في رحابه، أولئك الذين لم يحملوا في صدورهم محفوظا فحسب، بل حملوا نورا وصاغوا من أعمارهم عهدا مع كتاب الله، وجاءوا من بلدان شتى، ففاز جميعهم بالقرآن الذي هو خير وأبقى. فيما يلي نستأذنكم صاحب السمو في بدء مراسم التكريم. أولاً تكريم لجنة التحكيم. لجنة التحكيم في التصفيات النهائية: الأستاذ الدكتور يوسف بن مصلح الردادي رئيس اللجنة من المملكة العربية السعودية. الدكتور يحيى بن هادي عسيري عضو اللجنة من المملكة العربية السعودية. الدكتور رضا محمد قارة عضو اللجنة من جمهورية الجزائر. الدكتور إكمال زايدي بن محمد عضو اللجنة من ماليزيا. الدكتور محمد سيت باري عضو اللجنة من جمهورية غينيا. لجنة التحكيم في التصفيات الأولية:
الأستاذ الدكتور عادل بن فضل السيد رئيس اللجنة من المملكة العربية السعودية. الأستاذ الدكتور عبد الإله بن صالح المديميغ عضو اللجنة من المملكة العربية السعودية. الدكتور عبد الله بن محمد الخيري عضو اللجنة من المملكة العربية السعودية. ثانياً تكريم الفائزين في المسابقة، وهم أولاً الفائزون في الفرع الخامس، وهو حفظ 5 أجزاء متتالية مع حسن الأداء والتجويد. فاز بالمركز الخامس براء الزعيم من جمهورية البرازيل الاتحادية بمبلغ 45,000 ريال. بينما حاز المركز الرابع ناصر شاني خان من جمهورية مدغشقر، وحاز مبلغاً قدره 50,000 ريال. بينما المركز الثالث كان من نصيب محمد إمداد إياس محمد من جمهورية سريلانكا الديمقراطية بمبلغ 55,000 ريال. أما المركز الثاني فقد فاز فيه شاكر سيخ فأسوب من مملكة تايلاند بمبلغ 60,000 ريال. وفاز في المركز الأول ثوريا ناونغ من جمهورية اتحاد ميانمار بمبلغ 65,000 ريال. الفائزون في الفرع الرابع وهو حفظ 15 جزءاً متتالية مع حسن الأداء والتجويد. فاز بالمركز الخامس شاين هتيت من جمهورية اتحاد ميانمار بمبلغ 110,000 ريال. بينما فاز في المركز الرابع عبد الهادي عبد الحليم شيخ دية من الجمهورية العربية السورية بمبلغ 120,000 ريال. أما المركز الثالث فقد فاز فيه ميربيكوف موسى من جمهورية قرقيزستان بمبلغ 130,000 ريال. وفاز بالمركز الثاني همام مصطفى زريقان من دولة ليبيا بمبلغ 140,000 ريال. بينما فاز بالمركز الأول في الفرع الرابع محمد زكريا من جمهورية بنغلاديش الشعبية بمبلغ 150,000 ريال. الفائزون في الفرع الثالث وهو حفظ القرآن كاملاً مع حسن الأداء والتجويد. فاز بالمركز الخامس محمد حسبي الصديق من جمهورية إندونيسيا بمبلغ 160,000 ريال. بينما المركز الرابع حازه عبيد حسين من المملكة المتحدة بمبلغ 170,000 ريال. بينما المركز الثالث كان من نصيب شيخ محمد محمود الحسن من جمهورية بنغلاديش الشعبية بمبلغ 180,000 ريال. أما المركز الثاني فحازه محمد الهادي الغربي من جمهورية تونس بمبلغ 190,000 ريال.
بينما حاز المركز الأول في الفرع الثالث ناجي عطية بن سليمان من دولة ليبيا بمبلغ 200,000 ريال. الفائزون في الفرع الثاني وهو حفظ 15 جزءا متتالية مع حسن الأداء والتجويد، فاز في المركز الخامس محمد مرافع عبد الله من جمهورية نيجيريا الاتحادية بمبلغ 220,000 ريال. بينما المركز الرابع حازه أحمد بن حامد السهلي من المملكة العربية السعودية بمبلغ 235,000 ريال. أما المركز الثالث فقد حازه بدر ساند مشعل من مملكة البحرين بمبلغ 250,000 ريال. أما المركز الثاني فقد حازه فتال زكريا من جمهورية الجزائرية الديمقراطية بمبلغ 275,000 ريال. بينما حاز المركز الأول عمر بن عبد الله بن محمد الصبيح من المملكة العربية السعودية بمبلغ 300,000 ريال. الفائزون في الفرع الأول وهو حفظ القرآن الكريم كاملا مع حسن الأداء والتجويد بالقراءات السبع المتواترة من طريق الشاطبية رواية ودراية، فقد فاز في المركز الخامس عمر فاروق من جمهورية الكاميرون بمبلغ 325,000 ريال. أما المركز الرابع فقد فاز فيه عبد الله بن أحمد المطوع من المملكة العربية السعودية بمبلغ 350,000 ريال. بينما فاز في المركز الثالث في الفرع الأول قاصييف رسول بيكوفيتش من جمهورية قرغيزستان بمبلغ 400,000 ريال. وفاز في المركز الثاني عبد الكريم رجب آغا من الجمهورية العربية السورية بمبلغ 450,000 ريال. أما الفائز في المركز الأول في الفرع الأول فهو عبد الرحمن بن مختار بن أحمد محمد من المملكة العربية السعودية بمبلغ 500,000 ريال. فيما يلي يسر معالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بتقديم درع تذكاري لسموكم الكريم. كما نستأذن سموكم الكريم بصورة تذكارية مع المتسابقين.
ختاما، شكرا لكم صاحب السمو هذا الحضور وهذا التشريف، شكرا لكم أيها الحضور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.